في لحظة كده التاريخ بيقف فيها بيتنفس قبل ما الدنيا كلها تنفجر. والنهاردة أنا بقول لك اللحظة ديت إحنا قريبين منها جدا. اوعى تفتكر إن اللي بيحصل في أمريكا مجرد أخبار بعيدة، ده خط النار اللي هيولع أول دخان، وأول دخان هيطلع هيدخل بيتك أنت شخصيا. أمريكا اللي تعتبر أكبر اقتصاد في العالم هي في نفس الوقت أكبر مديون في التاريخ. دين العام الأمريكي من أكتر من 10 سنين أيام ما كان 18 تريليون كانوا بيقولوا إن سقف الدين آخره 20 مليون، ما ينفعش بعدها أمريكا تستلف تاني. النهاردة احنا في 2025، الدين العام الأمريكي عدى ال 35 تريليون دولار. رقم يدوخ، رقم يخليك تسأل إزاي أكبر دولة بتصدر فلوس غرقانة في الديون للدرجة دي. الموضوع باختصار إن الحكومة هناك بتصرف أكتر ما بتكسب، كل سنة عجز ورا عجز ورا عجز، وكل عجز بيتسدد بإصدار سندات جديدة. يعني بيستلفوا عشان يسددوا اللي استلفوه قبل كده، وكل يوم الحبل بيشد أكتر على رقبة الاقتصاد الأمريكي وبيخنقوا أكتر. المصيبة بقى إن الكونجرس بيقف كل شوية يتخانق على رفع سقف الدين. يعني بيقول لهم كده باختصار مفيش سلف تاني، كفاية الديون اللي علينا. وكل شوية مشاكل بسبب إن الكونجرس كل شوية مش عايز يسمح لهم إن هم يستلفوا تاني، لأن أمريكا ممكن تتخلف عن دفع ديونها لأول مرة في التاريخ، وساعتها العالم كله بيدخل في مشاكل من نوع تاني غير اللي انت متعود عليها. طب والحل؟ ايه اللي امريكا ممكن تعمله عشان تعرف تستلف اكتر؟ هنا بقى بيظهر الاختراع الجديد. قالك طيب، ما احنا عندنا ذهب كتير في الخزنة. الذهب ده دلوقتي مكتوب في الدفاتر عندهم وفي حساباتهم بسعر 42 دولار للأونصة، ده السعر الثابت عندهم، لكن سعره الحقيقي في السوق أكتر من 3000 دولار. يعني بالبلدي أمريكا عندها ب6 مليار دولار ذهب، لكن في الحقيقة وبالقيمة السوقية حوالي 460 مليار دولار. الحل اللي بيتكلموا عنه بقى إن هم هيغيروا الرقم ده في الدفاتر على أساس السعر الحقيقي. يعني أنا هغير قيمة الذهب اللي في الدفاتر عندي ب6 مليار أخليها 460 مليار عشان أقدر أستلف بزيادة أو أرفع سقف الدين. وبمجرد التغيير الحكومة فجأة هتلاقي عندها مئات المليارات أرباح على الورق، من 6 مليار ل 460 مليار، يعني مليارات من الدولارات فوائد بس على الورق، بس من غير ما يبيعوا أونصة واحدة. حيلة شكلها ذكية، لكن في الحقيقة ده لعب بالنار، لأنها مش فلوس جديدة، مش فلوس جاية نتيجة إنتاج أو شغل، ده مجرد تعديل محاسبي. زي واحد مديون وعنده بيت كان شاريه زمان بنص مليون، وقال لك أجيب قرض على البيت بمليون جنيه. لما قدم أوراقه البنك قال له البيت قيمته نص مليون، ما يسمحلكش إنك تاخد قرض بمليون، فغير القيمة بتاعته من القيمة اللي موجودة في العقد للقيمة السوقية الحالية، بس على الورق، بس غير بس الرقم. بس هل البيت جاب له فلوس جديدة؟ أبدا، ما جابش حاجة. ده اللي أمريكا عايزة تعمله بالظبط. طب لما تنفذ الحركة ديت إيه المشكلة؟ إيه خطورتها يعني؟ اللي يفهم اقتصاد يعرف إن الثقة أهم من الأرقام. لما أمريكا تلجأ لحركات محاسبية بالشكل ده، المستثمرين والبنوك يقولوا استنوا كده بقى، هي أمريكا فعلا قوية وهتعرف تسدد، ولا بتلمع صورتها على ما ترفع سقف الدين وبعد كده تدخلنا في مشاكل؟ ساعتها السوق بيتوتر والدولار بيتأثر وأسعار الفوائد بتطلع والليلة كلها بتتلخبط. ولو الدولار اتلخبط انت كمان هتتلخبط، لأن معظم التجارة العالمية بالدولار. القمح اللي بيجيلك، البترول اللي بيتحط في عربيتك، حتى الدواء اللي في الصيدلية كله مربوط بالدولار. يعني أي أزمة هناك بتوصل جيبك هنا. اوعى تقول ماليش دعوة، انت في النص غصب عنك. التاريخ بيعيد نفسه، اللي متابع التاريخ يعرف ان زمان قبل ما امريكا تفصل الدولار عن الذهب سنة 71 كانت بتلعب نفس اللعبة. كانت بتقول للعالم انت معاك دولار، تعال خد ذهب قصاده، لان الدولار كان عبارة عن صك ملكية للذهب. لكن لما بقى عندها عجز كبير اضطرت تفصل الدولار عن الذهب، يعني راحت فلوسك يا صابر. ومن ساعتها
العالم كله ماشي على ورق. دلوقتي لما يرجعوا تاني يلعبوا في تقييم الذهب، ده معناه ان النظام المالي العالمي نفسه بيتشقلب، وده خطر بيهدد استقرار الاقتصاد العالمي كله. طب ليه الحل ده مش كفاية؟ لأن لو الحكومة الأمريكية عملت الحركة دي وكسبت على الورق 460 مليار، الدين بتاعها أصلا 35 تريليون دولار، يعني المكسب ده نقطة بحر. والأخطر إن ده بيدي إشارة للعالم إن أمريكا بقت بتدور على أي حيلة، وساعتها الثقة في الدولار بتتهز أكتر. واوعى تستهون، لأن النظام الاقتصادي العالمي قائم كله على الثقة. لو الثقة وقعت الورق كله بيقع. يمكن واحد دلوقتي يقول لك يا عم دي مشاكلهم، احنا مالنا ومال الموضوع ده، دي حاجة ملناش دعوة بيها. لا، ده انت مالك ونص. الدولار يقع معناها الجنيه عندك بيتأثر، معناها ان اسعار البترول بترفع اكتر، كل حاجة عندك بتغلى، البورصة بتتهز، استثمارات بلدك بتقل. يعني كل جنيه في جيبك مربوط بقرارات ناس قاعدين في واشنطن. انا مش بقولك الكلام ده علشان تخاف، لكن علشان تفهم. اللي مش فاهم اللي بيحصل حوالين العالم هيصحى يوم يلاقي نفسه خسران من غير ما يعرف ليه. اوعى تعيش غافل، اوعى تستنى الطوفان يوصل لباب بيتك. اللي بيحصل في امريكا دلوقتي مش مجرد ازمة ديون، ده جرس انذار للعالم كله ان النظام الاقتصادي العالمي هش وضعيف وممكن يقع في اي لحظة. يعني اللي فوق مش هيفضل فوق دايما، واللي ماسك الدولار مش مضمون، واللي عايش من غير وعي هو اول واحد هيدفع الثمن. خد الكلام ده تحذير مش مجرد معلومة. اعرف ان العالم بيتغير وهيتغير، اعرف ان اللعبة مش بريئة، واستعد لان اللي جاي اصعب مما تتخيل. خليني اقول لك كلمة يمكن تنفعك في اللي جاي. الذهب مش مجرد زينة، الذهب هو ملجأ الازمات. من آلاف السنين كل ما عملة تقع، كل ما امبراطورية تنهار، اللي كان بيقع واقف هو الذهب. لكن خد بالك مش اي ذهب. يعني لو عايز تحمي نفسك على المستوى الشخصي لازم تبعد عن الشغل اللي مليان مصنعية وفصوص وشغل صاغة، لان ده بيضيع منك اول ما تروح تبيع. الحل الصح هو سبايك ذهب صغيرة او كبيرة حسب قدرتك، او جنيهات ذهب وزنها معروف وسهل تبيعها وقت ما تحب. وانت بتشتري لازم تكون مفتح عينيك، لازم فاتورة واضحة فيها العيار والوزن والسعر، ولازم يكون الذهب مختوم. وطبعا لازم تخزن في مكان آمن، خزنة في البيت أو وديعة في البنك أيا كان، لأن الذهب مش لعبة، ده تأمين حياتك قدام للي جاي. وخد بالك اللي بقولك عليه مش استثمار سريع تكسب منه بكرة، لأ، ده أمان طويل المدى تحافظ بيه على قيمة تعبك وفلوسك وسط عالم بيلعب بالنار. افتكر دايما اللي معاه ذهب عمره ما يتقال عليه مفلس. يمكن في دماغك دلوقتي سؤال اتكرر كتير بس كل مرة بننسى الإجابة. طيب ما أمريكا ببساطة تطبع دولارات وتسدد ديونها وخلاص، ايه اللي هيحصل؟ ما هم طول عمرهم شغالين كده مع العالم وسرقوا ثروات ونهبوا ثروات العالم وذهب العالم بالشكل ده. ايه اللي هيحصل يعني؟ السؤال شكله منطقي لكن الحقيقة وراها كابوس. الدولار مش مجرد ورقة مطبوعة، الدولار قيمته جاية من الثقة. الثقة ان الورقة اللي في جيبك تقدر تشتري بيها عيش ودواء وبنزين. لو امريكا فتحت المطبعة وسابت الورق يخرج من غير انتاج حقيقي او من غير ذهب قصاده، ساعتها الدولار نفسه هيبقى زي ورق الجرايد. التاريخ مليان نماذج عملت كده. عندك مثلا ألمانيا بعد الحرب العالمية الأولى عملت نفس الحركة، طبعت فلوس بشكل هستيري عشان تسدد ديونها. فجأة الناس كانت بتشيل المرتبات في عربيات كارو وتروح تجيب بيها يا دوبك رغيف عيش واحد. زيمبابوي لما عملت نفس الحركة وكان في فيديوهات كتير منتشرة على الوضع ده، وصلت ان ورقة العملة مكتوب عليها تريليون وما تجيبش يا دوبك غير كيلو سكر. الموضوع مش هزار، لان لو امريكا جربت اللعبة ديت الثقة في الدولار هتتبخر. وياك تنسى الدولار مش عملة محلية زي اي دولة صغيرة، الدولار هو شريان التجارة العالمية. لو وقع العالم كله يقع، اسعار اكل طاقة ادوية كل حاجة مرتبطة بيه. فامريكا قدام معادلة مرعبة، لو ما سددتش هتغرق في الديون، ولو طبعت هتولع في العالم. وعشان كده
بيلجأوا للحيل زي إعادة تقييم الذهب أو رفع سقف الدين أو يصدروا الأزمة للعالم كله. عشان ما اطولش عليكم، كان معاكم عبد السلام محمد من قناة شوية عقل، وسلام مؤقت للحلقة الجاية.